لا انت خلي شمال افريقيا، انتم بتفوزوا، نحن نكلمك هنا اسيا. نحن كيف يا اسيا ولا احمد دكتور ترجعنا لاسيا عرب احمد نتكلم على اسيا. احمد الله يخليك، مره اخرى ما تقولناش انتوما ديال افريقيا وحنا ديال ترى عادل احنا عرب نبقاو عرب يا جماعه احنا ما نتكلم عرب ديال افريقيا وعرب ديال اسيا. شوف لا انا ما نقبلهاش نهائيا. حنايا العرب كنخدموا تحت الطاوله، نتكلم على كره افريقيا واسيا. شوف ما عندنا لا افريقيا ولا اسيا، عندنا عرب، خارطه كلها فيها اعلام ديال العرب كامله. انا لا احبذ هذه الفكره، انتم عرب افريقيا وحنا عرب اسيا وحنا عرب ديال بنغلاديش، حنا عرب ديال تقول هكا ما باش ما ترد على خالد غير مقبوله. رد على خالد قاسم لا شوف لما قال عرب افريقيا احسن ولا عرب اسيا. كل حلقات لا اسمعني احمد الله يخليك، لا رد على خالد احمد يا بسالك يا الحوار اخذ وعطاء. لا ما انت كل خالد لما قال خليكم في عرب افريقيا وكنتم عرب. اسمح لي احنا عرب ما نتطوروش. اذا نتكلم بالعقليه انا ما كنتطوروش. سلطنه عمان، منتخب عمان، شنو هو اللاعب المميز عندكم عطاكم في الخليج؟ شنو هو؟ تقول لنا مباراه على البرازيل، فيما نهضروا معك تقول لنا البرازيل والارجنتين، البرازيل والارجنتين. من هي البرازيل ومن هي الارجنتين؟ الارجنتين فازت عليها السعوديه في كاس العالم، استاد العالم، استاد العالم، استاد البرازيل. لا لا انت ورط. لا تتكلم البرازيل استاد العالم، البرازيل استاد العالم في كرة القدم. البرازيل حاليا لا تقول والارجنتين من أسوأ المنتخبات الحاليه. ليش؟ لا جينيراسيون اللي كاينه والارجنتين، البرازيل والارجنتين فاز عليها المغرب والارجنتين تعادلت مع والارجنتين على نفس لا اسمح لي بان دول الخليج تحلم بالبرازيل، تحلم بالارجنتين وتحطموا ثمن افريقيا. مش معقول البرازيل مش معقول صراحه. لاش من اسياد العالم ما كانش اسياد العالم. لا على نفسك بالبرازيل والارجنتين. اسياد العالم عليك مش علينا احنا. لا احنا مش اسياد علينا البرازيل. احنا فزنا على البرازيل. لا اسمح لي فزنا على البرازيل بجوج واحد. فزنا على البرازيل. اسمح لي فزنا على البرازيل. ما يصير تكلم فيه، ما يصير. اقل من 20 ولكن ما تقولنا احنا لا تعال ما يصير. احنا مش عبيد للبرازيل. تذكر لعبه واحده. احنا مش عبيد للبرازيل. لا احنا ندافع على الكره العربيه. كرة القدم البرازيلية في مؤتمر الصحفي قال نحن لا نمثل العرب. ما يخالف. لأنك كرة القدم بالرياضة البرازيل والأرجنتين أرغى منك على نفسك. لا لحظة أنت في أنت تعادلت يا تونس، تعادلت يا تونس استغنى فيها البرازيل، وأنت عندك فوز واحد لا البرازيل عندهم لاعب واحد اللاعبين العرب كلهم. اي لاعب اسمح لي ما يصير. تبي عروبه سوف يقع عروبه، تبي رياضه سوف يقع رياضه. شنو تبيها؟ لا رياضه لا على عيني واسمح لي. انا اقول لك رياضه البرازيل الارجنتين فوق العرب كذي بالرياضه. هذا واقع عليهم الكل. واسمعني انت تعادلت يا تونس يا برازيل تونس الحين تسولف. انت فايز الحين تسولف. لا حبيبي العرب هي مو حرب، هي رياضه كره قدم. احنا هذولي البرازيل الارجنتين المانيا هذولي اسياد العالم بالرياضه. اسياد عليكم مش علينا احنا. عليك بعد عليك تاريخ البرازيل فزنا عليها وليد الركراكي طنجه بجوج الواحد. متى؟ كاس يا متى؟ اذا ما تعرف. لا هو كم مره فاز عليه؟ في واحد ما عرفش المغرب فاز على البرازيل. هذه هي في واحد ملعب طنجه. اي هذه هي. في واحد ما عرف كاس العالم في الشيلي ما فزنا على البرازيل. بس ماسك السالفه هذه عليك طاقك 10 مرات تفوز مره تقول لي فزت على البرازيل. شفت شلون مره واحده حافظها هذه اخر انتصارات عند المغرب. هذه بس مره واحده انت مره واحده ضد البرازيل وتونس تعادل مره واحده تعادلنا البرازيل هذا بيحلم البرازيل مع رياضيا
رياضيا البرازيل والارجنتين والمانيا كذي، العرب كذي مع احترام. احنا اصلا وصلنا الدور الاربعه مع المغرب، هذه مره ما راح بالعقليه هذه. هذا شمال افريقيا وهذا شمال اوروبا وهذا العربيه وهذا كذا. لا اسمح لي. عربيه كيفاش نطوروا رواحنا؟ اذا كان انت تقعد تحكي لي على البرازيل، على نفس البرازيل كلمني فيها يعني البرازيل والارجنتين. انت تعادلت يا مباراه المره اللي فاتت جاي قال لي قاعد تغنى مباراه البرازيل تجريبيه للحين. يحكي لي للحين وهني تغنى مباراه البرازيل فايز على البرازيل بالمغرب. هو مجاب له 10 مرات، على اوروبا مرات فاز مره مستانس. يبقى البرازيل الارجنتين المانيا والتفاحه. صحح معلوماتك مش 10. والله العظيم مع البرازيل مش 10 مش 10. صحح معلوماتك مش 10. احنا مع البرازيل محسوبين على رؤوس الاصابع كم مباراه المغرب والبرازيل، ولكن المنتخب الوحيد اسمعني، المنتخب الوحيد في العرب هو المغرب الذي فاز على البرازيل مع وليد الركراكي. فاز على اخر نتائج. من كم مباراه فايز عليه؟ ما شافهاش؟ من كم مباراه؟ كيفاش ما شاف مباراه؟ عدد المباريات انت لعبت على البرازيل كثر. احسبها انت احسب لي اياها. لا احسبها انت اللي كتقول 10. تحسب لي اياها 10 ربحتوا واحد. اخر لعيبه المنتخب البرازيل بعد اولا البرازيل. لا اسمح لي، كاس العالم انا فزت على فرنسا 1-0. ابي البرازيل مالهم البرازيل وهي بطل اوروبا. البرازيل والارجنتين هو قاعد يتكلم على فرنسا الحين. هاي بالبرازيل والارجنتين. تعال لي حق البرازيل والارجنتين. فرنسا الحين اقوى من البرازيل. لا فزنا على الارجنتين. لا اسياد العالم بالرياضه حلمه مع البرازيل. الحين انت بتحط منتخبات كاس العالم، اطالع الجدول قدامك، منو اكثر فريق ماخذ كاس العالم؟ تصنيف البرازيل. انت وين والبرازيل وين؟ انت وين والارجنتين وين؟ لا هذا واضح. من يشتغلوا احنا نشجعكم حاب تطور من نفسك. احنا نشجعكم مع تونس تعادل مع البرازيل لغايه الحين يتغنى فيها وهني فاز على البرازيل. سبب عدم تطور كرة القدم في الخليج امثال هذا. الله ايه امثاله دي؟ سبب تدهور الرياضه العربيه المجاملات. يحلب البرازيل ونسى الكويت. يا ودي طور الكويت لا تشوف البرازيل. سبب دمار الرياضه العربيه المجاملات. اللي ما يقول الحق قول الحق. انت تجامل، انت مجامل، رجل مجامل. بس الحق هل انت تقول معتمد كلامك ان المغرب وتونس افضل من البرازيل والارجنتين؟ تفهمني فيها يا ربي. مين فاز على الارجنتين في النهائي في الشيلي؟ انت الكويت. لا حول ولا قوه الا بالله. متى هذا اي سنه تتكلم؟ هذه السنه المنتخب الاول كاس العالم اقل من 20 سنه. المنتخب الاول انت يمكن مزور. انا زمانك مزور. طور بعد اقل من 20 سنه. يمكن مزور. انا ايش دراني يمكن مزور. في كاس العالم تزوير. لا تكلمني عن الشباب. الفريق الاول الصغار تزوير. انا حطها. ده اتهام خطير. هذا تتابع عليه في المحاكم الرياضيه. ما يخالف. اقسم بالله تتابع. انت تتهم الجامعه الملكيه المغربيه بالاعمار. اسحب كلامك من المجلس يا هذا. جمال اسحب كلامك. اسحب كلامك. لا جمال لحظه اسمعني. انك تتناقش مع فنيا حقك، لكن اسمعني ما اسمح لك تسيء الى الجامعه الملكيه. لا بالعكس. انت قلت شيء تزوير. خالد مع المغرب انا اقول منتخبات الشباب الناشئين فيهم تزوير. ما عندنا احنا الكل ما عندنا تزوير. ما قلت المغرب. انا جمعت الرياض. انا ذكرت اسمح لي. انا ذكرت بان اخر منتخب فاز باقل من 20 سنه هو المغرب في الارجنتين على الارجنتين في النهائي. فاز على البرازيل. فاز على الفريق الاول. تعال الفريق الاول. اعطيني شباب. فزت على اسبانيا وفزت على البرازيل. عمان فاز كاس العالم. وهذا اللي على الكويت خلي عمان. وصل عمان. محمد عامر عماني خذ افضل لاعب بالعالم. افضل لاعب بالعالم. عندك لاعب مغربي خذ افضل لاعب بالعالم. عندك لاعب مغربي خذ افضل لاعب بالعالم. اسماعيل مطر افضل لاعب بالعالم. فاز كاس العالم. اسماعيل مطر افضل لاعب بالعالم. اسماعيل مطر افضل لاعب بالعالم. سعودي محمد عامر افضل لاعب بالعالم. ايش دخل بيته؟ ايش دخل الكويت؟ والكويت انا اكلمك كاس العالم في 82 مع فرنسا بغاو ينسحبوا. هذا مو
قياس، هذا مو مقياس. للحين هذا مو مقياس، هذا مو مقياس. لما اقول لك الشباب، لما اقول الشباب الناشئين تعال على المنتخب الاول، شباب ناشئين طلع الثاني قانا واصل 14 مره في نهائي كاس العالم. يعطيكم العافيه. السعوديه لعب نهائي كاس العالم. كاس العالم. كاس العالم. اسمعني انا بعد عرفت. لا انا قاعد اتكلم انه بالنهايه بعد عرفت علاش دابا نهضر على النموذج ديال الكويت، علاش ما تطوراتش كره القدم في الكويت. عادل لا هو قال لا ما نقص انا من حد، انا ما نديرش بحاله. هو شخص لا انا ما نهضر عليه. اولا كيقول كلام خطير جدا. لماذا؟ لان عندما نكون فئه اقل من 17 سنه واقل من 20 سنه، فهذا يعني اننا نطور للمستقبل. وبالتالي مثلا النموذج الذي اقدم عليه فوزي القجع بتوفر مالي سيوله كبيره من جلاله الملك الذي قدم كل الفريق الاول. خالد اكلم عن الفريق الاول اللي ناشئين شباب. لماذا؟ انا اكلم عن الفريق الاول. الفريق الاول لا تعال الفريق الاول صغار ناشئين شباب. لا الفريق الاول ما يخالف انا معاك. هذا كاس عالم. بلغاريا صار رابع عالميا. وين بلغاريا؟ بلغاريا المغرب رابع عالميا. بلغاريا صار رابع العالم. وين الحين بلغاريا؟ لا حول ولا قوه. كوريا الشماليه وصل 94 بلغاريا 94 وصل دور الاربعه. وين الحين؟ انا اقول لك البرازيل الارجنتين المانيا. هذا لما يموت ويهزوا الناس غادي يحطوه بالعالم البرازيل مش بالعالم الكويت. اتكلم عن فرق حققت كاس العالم. البرازيل المانيا الارجنتين هذول فرق فوق. احنا العرب لا نقارن نفسنا فيهم. احنا ممكن لا ما تقارن. شنو عندك؟ حط فريق عربي عندك كاس عالم. عندك كاس عالم. طلع هو الكرة. عندك كاس عالم. انت انا نقارن نفسي بيه. احنا العرب داير كاس العالم نستانس. هم ينافسون كاس العالم. يعني شنو يلعب عندي انا نتخبى في البيت. عندك كاس عالم نلعب وننافس. عندك كاس عالم. عندك كاس عالم. فزت على فرنسا بكاس العالم والمغرب جرب على البرازيل. هذه احكي لك من فرنسا تعالي. لا تعالي. لا كم كاس عالم عندك؟ تحب تتطور انت قارن نفسك. اقول اسمعني انت تأهل كاس العالم ما تصدق. هم يبون كاس العالم. احنا بالعرب يا جماعه احنا بالعرب والله ما كتقول شي حاجه مفيده بالله. احنا العرب شوف خلي العرب خالد. والعرب ها هما كاس العالم الثالث. هذول يبون كاس العالم. العراق الامارات مصر ها جزر القمر ها المغرب ها قطر. حبيبي العرب والعرب اتفقوا على ان لا يتفقوا. عادل العفو بس انت اوكي من حقك تمدح المغرب ونتائج لا انا امدح الكره العربيه. اسمعني الكره العربيه انا تكلمت على الكره تطوير. احنا جينا هنا نتكلموا على تطوير كره القدم العربيه ما ينقص من الكره العربيه. انا ما بسمح له لا نقص مع البرازيل والارجنتين صح ما نوصل نفسه. انا لا اؤمن بالبرازيل ولا بالارجنتين لاني تفوقت على البرازيل في الكبار وتفوقت عليها. وين كم كاس عالم عندك؟ كم كاس عالم؟ اخر نتيجه كم كاس عالم؟ وان شاء الله وين اخر النتيجه؟ ان شاء الله الى كتاب وما متناش وجينا لهذا المجلس الموقر ويكون المغرب لعب مع البرازيل في الولايات المتحده الامريكيه سوف اسكت ذاك الفم ان شاء الله. عادل العفو من حقك يعني تفتخر بانجازاتك وبالاشياء اللي عملتها ذا كان تونس وذا، بس بنفس الوقت ما تنسف كل تجارب او تجارب الاخرين. شكون التجارب؟ تجارب الكل دا يحاول. انت نجحت لا ولكن شكون اللي سفنا؟ احنا ما سفنا تو. بس اسمعني انت تقول الخليج ما دا يتطور بسبب هاي العقليات. لا انا قلت كرة القدم الان لانه هو شوف بعدين دخلت على الكويت قلت الكويت خسر بال 82 وذكرت نتائجه وذكرت هذا. وشفتوا عليه هو راه قال لك احنا عندنا التزوير. هذا راه كلام خطير. هذا راه في مجلس موقر ما يقولش بان احنا تطوير كرة الاول. لا عادل تطوير كرة القدم يبدا بالناشئين 17 سنه 20. الان تجربه انا ما خلانيش نكمل التجربه المغربيه هاد 17 سنه اللي معاهم ما حد ناكر. لا غير اسمح لي هاد التجربه ديال الاقم 17 اللي معاهم نبيل بها وجاو هنا الاسباير ووصلوا للدور الثمانيه. الان غيطلعوا لاقل من 20 والتجربه عطاو ان هذا المدرب غيبقى معاهم في اقل من 20.
وهبي اللي مشى للشيلي وفاز مع المنتخب على الارجنتين في النهائي، غيطلعوا اقل من 23. لماذا اقل من 23؟ يستعدوا للالعاب الاولمبيه ويستمر معهم وهبي. يعني كاين هناك استمراريه، هذا من اجل تطوير كره القدم. تجربه ناجحه بصفه تجربه، وهذا ما خلاناش نقولوا هذا راه صباح ويقول. لا لو سمحت نشأت لو سمحت، انا قاعد اتكلم عن الفريق الاول. انا اتكلم عن الفريق الاول. نشأت كلمه واحده، نشأت على المنتخب الاول. الفرق العربيه، الفرق العربيه، الفرق العربيه تسوي مسيره الى صدد كاس العالم. الارجنتين والبرازيل في كاس العالم، هذا الفرق. جمال اسمع، التجربه الوحده نقولها نكملها. كيهضر على المنتخب الاول، اوكي المنتخب الاول الان هو مصنف 11. لا غير اسمح لي نجاوبوا على سميت. المنتخب الاول 11 عالميا، والرابع اخر كاس العالم، واول عربيا. كاس العالم الاخيره الرابع هنا في هذا القطر اللي لا ننكر خير كل الجماهير العربيه التي وقفت وراء المغرب، وخاصه دوله قطر، لان فال خير على الكره المغربيه، ونفس الشيء الان نتمناه في الكره العربيه. عادل وعمار وجمال، شكرا لكم. سخفتنا يا صاحبي عندنا السكر. ان كل واحد فيكم يدافع عن فكره ونهجه، هذا حقكم في النهايه، ويعجبنا أنا الشخص اللي يدافع عن وطنه. فهمنا حاجه وعن انجازات وطنه. مش لازم تفهم، انا فهمت موضوع ما فهمت انت يوم انت تتكلم شمال افريقيا واسيا ما تكلم معك. نحن تكلمنا. احمد هذه مشكلتك انك ما تعرف ثقافات غيرك. لا عارف الثقافه، عارف ليش يوم انت تكلمت شمال افريقيا ما تقولش شمال افريقيا، قول عربي يا صاحبي. مالك انت عاوتاني غتطبخني هذا النهار. قول عرب مش شمال افريقيا، خلي شمال افريقيا. عرب يا اخي، وهذا في شمال افريقيا. هذا عرب يلا جزر القمر في شمال افريقيا. انت ما عرفتش الخارطه. عادل كلمه هذا احنا ما نتقبلها. ايوه هو ما احنا ما نتقبلوش. وانتم هذا احنا كلمه هذا ما نتقبلها. هذا السيد، بس اسمع، هذا السيد من قول السيد في شمال افريقيا سبق وان قال هذا علي، ما زعلت. شكون هذا؟ نحن قال هذه عندنا. انا شوف عندي حاجه. نحن شوف كنطلبها منكم ما تبقاوش تقولوا لنا يقول لك لا تقول لي شمال افريقيا، لا تقول لي شمال افريقيا، تزعلوا منا. تقول لي احنا عرب. لا عرب رجاء. كلام ريال واضح. عادل يقول لك احمد لو سمحت، يقول لك لا تقسمونا يا اخي، يقول لك احنا عرب. احترم رغبته. اوكي انتم عرب. ابو جاسم دقيقه نقطه ثانيه، دقيقه في واحد كبير بيتكلم. تفضل استاذ. شكرا لك الفضل. لا حول الله. شو يعني على كل حال